قالت لي بنتها داوها العائلة تاع راجلها، اي بويا داها بويا. تبارك الله بنتها كبرت وتزوجت وراه عندها زوج وليدات وراهي ساكنة في باري هي وامي ماتت مسكينه. بنت ايه امها ماتت، هي موراها هي بشي 6 اشهر، كيف 6 اشهر مورا كي جات عندي بشهرين ولا 3 مسكينه، ولحقتها ميمتها ثاني، وخلت اختها الاخرى الصغيرة فاني، هذيك فاني تزوجت تبارك الله، تقرا مش عارفه تخدم فاني، راحت عند بنت اختها، قعدت مع بنت اختها ولا من، المهم راحت وين تسكن بنت اختها. لحد الان ما على باليش عليها وين راهي، شا دير شتا ما دير. سمعت بها تزوجت mais pas plus. قالت لي وحده شكون؟ قلت لك بنت صاحبتي، ماشي صاحبتي، تعرفت عليها من طرف الطليق تاعي، c'était il y a longtemps. واه ديريها la purée، توحشتها، دا شحال ما درتهاش، بناتي يموتوا عليها. والله لا جات دايرة كي عمرها عندكم، معمره بالفرماج والبيض، درت فيها زوج حبات بيض خضرين، ودرت فيها ال fromage râpé وال fromage تاع La Vache qui rit، زوج مغارف مقلزين. ايوا درت فيها نص قرعه تاع crème fraîche، ايوا طحنت كل شيء، جات دايرة كي عمرها، تشبعيهاش. البيض ديريه خضر parce que البطاطا déjà طايبه سخونة، كي تفلتي عليها البيض déjà يطيب. لا لا البيض ماشي طايب، خضر déjà البطاطا سخونة، كي تقلعها من الريشة تكبي عليها البيض، البيض يطيب معاها déjà، هو اللي يعطيها الصفوريه هكا، فهمتي؟ فوفا الحبيبة تاعي la purée بطاطا مطحونه تاع les bébés. اوليدي اسكت اسكت اوليدي اوليدي امكم بغيت انا روادي مربيه زوج كلاب تقولي راهي متزوجة بهم. اختي عندها 11 قط وزوج كلاب، الكلب داير كالحيط. اختي العجب، انا ما فهم دارها. تعرفي تجي تدخليها في الباب تشمي ريحه الحبوبه والحبايب. قلت شي كي دايرين دوك الكلاب، الواحد مشعر تقولي الله يحفظه ويستر. ايك درتيها في لا درت فيديو من بعد تشوفيها كيفاش درت لها. سعاد راهي تضحك كدي على سعاد. La purée ديري فيها زوج حبات بيض ولا حبه بيض كما تبغي، لا ما تبغيش البيض ما ديريش فيها، وديري فيها حبه تاع بطاطا حلوة، حبه بطاطا حلوة تجي زينة. درتها مع الجلبانه، درت الجلبانه دوك تيعطون نوريكم الجلبانه، درتها بالبيض الجلبانه فورتها ودرتها بالبيض جات تهبل ثاني. اليوم غير بيض فيتامين فيتامين فيتامين. انا اللي عطيته قلبي وهو اللي سخابيه. عندكم هذه الجلبانه البنات فورتها ياك، ومن بعد شديت درت زيت الزيتون في المقله وكبي، وشديت ضربت 4 حبات تاع بيض فيهم شوية حرور شوية قزبر. شوية فلفله حمراء، ودرت فيهم شاي وضربت مليح مليح، ورجعت كبيت هاد الجلبانه في الزيت البيض وخلط. البنه شنقول لك تشهي واعرة. فكرتني برمضان، كنا نديروها بكري في رمضان. واو تجي بنينه. مالفين يديرها نموتو عليها. واو تجي بنينه هايلة. انا نديرها de temps en temps، ماشي tout le temps، mais اليوم درت غير هادو، ما درتش، بغيت حاجات باردين هكا. la purée درت شوية جلبانه بالبيض، ça y est تفوريها. واه الجلبانه فوريها، ما تغليهاش، تجي صامته تغليها يروحوا لها كاع les vitamines. الجلبانه تفوريها، ديري فيها شوية حرور، شوية ملح، وشوية قزبر مطحون، وديري فوقها الزيت ولا زيت الزيتون، تخلطيها وديريها في الكسكاس ديريها تفور. من طيب كاع تفور مليح، تقبضي ديري مقلة ديري فيها زيت الزيتون، تكبي ديك الجلبانه وكبي عليها ربع حبات تاع بيض، ايوا وخلطي. هيا ديريها مع اللحم ولا ديريها مع ولا ديريها. انا ما نديرش، درت لا اللحم لا الدجاجة، عندي الدجاجة ما درتش، بغيت ناكل هكا nature هكا هي تجي زينة. تجي بنينه وطايبه على الكيف. ما تحطي لهاش الثوم، انا ما نحط لهاش الثوم. نا الثوم يهرب لها ال goût تاعها، خاص تخليها هكا قطعه من النار. déjà اصلا مسمي روحك قطعه من النار. انا بنت لك معزة وانت نار جهنم. المعزه ام المعزه عند الله تعالى كنز، انتيا جهنم في الارض وجهنم في السماء يا عذرا، وانا معزة. وعلى فكرة كنت صغيرة ربيت معزة. بغيتي تحطي الثوم حطي، انا بنت اختي دير فيها الثوم، انا ما نديرش فيها الثوم. تعرفي الا ما نديرش فيها الثوم، et pourtant نبغي الثوم، ما نديرش، نخاف الصباح كي نروح نخدم يشموا فيها ريحه الثوم، و surtout الثوم الصباح كي تنوضي الصباح تبدا فيك هذيك الريحة، في الليل ماهوش مليح الثوم، تقعد لك الريحة في فمك. هي ما نديرش فيها الثوم باش هكا كي الصباح كي نروح نخدم ما تكونش فيها الريحة هذيك الكريهة تاع الثوم من فمي تخرج، parce que كنت نشمها في شي ناس يجوا كالين الثوم تاع كي يتنفس قدامك الثوم، وانا ما نطيقش هذيك الريحة. كيما انا ما نبغيش ديك الريحة، ما نبغيش نضايق بها الناس ثاني. في النهار معليش الا كنتي في النهار كوليه، في الليل لا ما ننصحكش، parce que من بعد هي في الليل يقعد لك في كرشك الصباح تولي غير تخرجي غير في الثوم، موش مليح في الليل. انا la purée ما درت فيها هذا، ما درت فيها الثوم. كولي في النهار خير، مثلا midi ولا ال week-end كي تكوني في دارك كولي، parce que في دارك تشربي الماء دوري تاكلي. للخدمة لا، خدمة تروحي direct تخدمي وتزيدي مع العيا مع الاخر تبداي تنفسي غير الثوم. احنا في الجزائر والله غير حاشاك يحكمني، مانيش حابة نعيفك. ما فهمتش. احنا في الجزائر والله غير حاشاك يحكمني، اش هو اللي يحكمك؟ احنا في الجزائر حاشاك يحكمني، اش هو؟ واش شرحينا مليح باش نعرف. جاني العطش، نجيب قرعة تاع كازوز. كيما راكي تقولي كي ياكلوا الثوم يحكمني القيام من هذيك الريحه، حاشاك. هاو شاني نقول لك، احنا كي ناكلوا الثوم ما نحسوش. شكون اللي يحس بيك باللي كليتي الثوم؟ اللي راه مقابلك يشمها فيك. كان واحد الجزائري من باريكو، كنا نخدمو في واحد الشركة تاع بلاك مان، يقولوا لها بلاك مان تاع الكتان. ايا يجي الصباح الريحة تاع الثوم، الله يحفظه ويستر، هذيك la salle تاع وين نجمعوا يكفتها بالريحه. وما مين يفوت عليه كله يجي يقعد معاه فوق الطابله، تبغي تقياي الصباح، تبغي تقياي. عيا وكلالي قلبي. قلت له بغيت نسقسيك، قلت له يرحم بابا قول لي راك تاكل الثوم؟ قال لي هيه ناكل الثوم الصباح. قال لي قولوا لي مليح la tension. خلاص الشر. قلت له راك ماشي راك كالي ثوم، راك كالي العروق تاع الثوم، وهذه ريحام. قال لك انا ناكل قبل ما نرقد وناكل الصباح، انا داير شكاره في جيبي ناكل الثوم. يقول لي مليح يطلع la tension، وانا la tension ديما هابطالي. وين بصح انت يطلع la tension روحك، حنا راك تهبطها لنا بذي الريحة. عبالك قلت له ود عمي، قلت له اسمح لي، قلت له الصلاة راهي تكفت بريحه الثوم. هاو الصلاة ايا. وواحد اليوم حبسوا شوية، جا شوية ناقص وكمان فيه ريحه الثوم. قلت له قول لي راك مازال تاكل الثوم؟ قال لي لا والله لا نقصت، قال مانيش ناكلو بزاف، راني ناكل غير شوية. تبغي تقيا جدك، كاع يهربوا منه ما يبغوش يقعدوا حداه. surtout من يجي الصباح فيه ذيك الريحة تاع الثوم تاع البارح. تخيلوا البنات تبغي تتقياي، واحد ما يبغيش يقعد معاه. انا والله الا قبضت وقلت له non، قلت له راه فيك ريحه الثوم قوية يا ولد عمي، هذا الثوم قلت له راه فيك قديم. مسكينه اذا عندها la tension. قال لك منيرفي هو من ذاك النوع تاع مقلق يطير، مقلق ديما زعفان هاك. ديما زعفان، jamais في حياتي شتو ضحك، jamais في حياتي شتو زعق مع حد. وامي بصح ماشي لواحد الدرجة يمضغوا الليل مع النهار، هذا داير شكاره كاملة في جيبو صاحبتي، ياكلوا في كل دقيقة، يمشيو يمضغ في الثوم. قلت راه كاين الدواء تاع la tension. الثوم هذه عقلية حوايج الله يحفظه ويستر فيهم ريحه الثوم، يديه فيهم ريحه الثوم، يدي فيهم عنده sacoche يجيبها يحطها. كره هذاك خالد بن اللي كان يجينا عندي كان يعرفو، يحط ال sac à dos تاعو، الريحة تاع الثوم تاعو تلصق على السيجار تاعهم. اقسم بالله واحد الريحة كريهة يا جده، ريحه الثوم ذيك المخنزه اللي راسك يضرك منها، تدخلك في المناخير تاع نيفك. جدك هي وريحه البيطان. فاني كاين اللي يجوا مصراني. واحد الخطرة فاني واحد l'Africain في ال syndicat، déjà قبل ما نشوفها في الباب كي دخلت الريحة ديك دخلت لي هنا، سكنت لي هنايا. ايا والمشكلة راحت للطواليت وجت قعدت حدايا. حاسبيني بربي يا تشيرات خياتي، وين ما دير هاك وين ما هذيك ريحه البيطان تخرج لها منايا خيط صوابلي وتجي تدخل لي في المناخير تاع وتطلع تشيرات خياتي ودير لي غفاله هنايا في راسي، وروحي انتي وخرجيها من راسي. تقريبا 10 ايام ولا 11 يوم ننشم في ذيك الريحة، واللي هي اللي ما بغاتش تخرج لي منايا وسكنت لي هنا، دخلت لي هنايا نشمها منا في عينيا ونشمها من مناخر في المخ تاعي. واحد الريحة يا تشيرات عمري في حياتي ما شميت هذيك الريحة، ريحه مخلطه بريحه البصل الصنان، مخلط بالبصل بالخنونه بالقيع الوسخ. اه حوجي انا، حوجي انا، حوجي. هذيك الريحة مازال العقل تاعي يتفكرها. قسما بالله وردي على واحدة خطره، واحدة خطره ماني وحده جات البانوس، ما نقولش، فاني فيها ريحه البيطان، وتجي واحدة المغربية تدخل، تقتلني بالضحك. قلت لها ما عندكش الماء تغسلي بيطان؟ الخرا قلت لها، درت لها هكا مد بالضحك، قلت لها الخرا ما عندكش الماء تغسلي بيطانك؟ قلت لها قومي، قلت لها كياس حكي حكي، درت لها هكا، قلت لها حكي. انا حشمت ما نكذبش عليك، خلعتني الخرا. قلت لها ريحة البيطان، قلت لها قاع في حتيم، قلت لها ريحة البيطان في الوجه بهدلتها. قلت لها قبضي، قلت لها سربيتي وحكي، ما تعرفيش تحكي، درت لها هاك. وذيك المرة قعدت فيها هكا يابسة وتخزر فيها. بصح واحد الريحة يسموك ما تقعديش ثما، يسموك ما هكا. قلت لها ما في، قلت لها غسلي، قلت لها الريحة بتاع عمي سكرتيهم، قلت لها أو سكرتيهم، كل ما ردتهاش ما قدرتش تهدر. كاين اللي عندهم الجرأة يقولوا انا ما نطيقش. انا هذيك l'Africaine قاعدة قدامي قيمة واحدة 15 دقيقة، ما قدرتش نقول لها فيك ريحة البيطان، نحشم، ما نبغيش نحرجهم، ما نطيقش نحرجهم. نقدر peut-être نقول لها، واحد الخطرة، وحدة، في ال CPAS جات لابسة قمجة مسكينة باينة كانت مفعفعة، هاد الصوالح نقدر نواسي. جات مسكينة مفعفعة ولابسة قمجة بالمقلوب. صرات لي كيما انايا، رحت لل magasin بالبدعية مقلوبة، تا من جيت للدار ونصيب البدعية تاعي مقلوبة، الشكو ما دانيش. البدعية مقلوبة وشافوني كاع ثما، ما كاش اللي قال لي بدعيتك راهي مقلوبة. تا من جيت هنا نشوف هاد الديسة هنايا ما كاش، درت هاك، درت هكا ونصيب الخيطان هذو هنا، وهذه وينه مقلوبة، حق المصحف الكريم رحت بها مقلوبة لل magasin. هي جات مسكينة الاخر وباينة تجري ومعها هي ضعيفة مسكينة، هي لابسة قمجة بالمقلوب وال ticket مرول ال ticket تاعها، وشافتها صاحبتها ما قالت لهاش راكي لابسة قمجة بالمقلوب. ما نقري هكاك نزيت لها وقلت لها تامي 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 votre chemise à l'envers. ويدي oh mon Dieu، oh mon Dieu، c'est pas vrai، oh désolée، je suis pressée، j'étais pressée، j'étais pressée. ايوا وقالت لي ميرسي وبدلتها صاحبتها، والله ما قالت لها، قالت لها اش قمجتك هي مقلوبة. كاين شي مواقف ما تقدريش تقولي عليهم، شي مواقف تقدري تقولي لها عليهم. La purée درت فيديو في اليوتيوب من بعد تشوفيه. السمش بدات تضربني هنا، شو ندور منها خير parce que السمش راهي. نقعد هنايا. ايوا كاينه بصح انا كاين شي مواقف نقدر نقول لك عليهم، مثلا نكون نشوف فيك مثلا كاش وسخة في نيفك ولا هنايا لاصقه لك، نقدر نقول لك ما فيهاش مشكل، نقول لك زعما مسحي نيفك راهم يقدروا الناس يشوفوا لك في وجهك ولا ما. بصح ريحه البيطان ولا ما نقدرش نقول لها فيك ريحه البيطان. شروق راهم حالين live معاك في اليوتيوب ولا تاعك parce que فيها متابعين؟ ماشي تاعي، اما اللي غادي ندخل عند نعيط لمنيرة تسينيالي القناة ونبلوكي لها ال compte تاعها باليوتيوب تاعي. نعيط لمنيرة ولا نروح ليها، نروح عندها لبروكسل وندي لها les comptes ونرسل اليوتيوب ونبلوكيهم. c'est tout غادي ندير هكا. oui بصح هكا راهم يربحوا دراهم معاك سينيالي. Non متهمنيش انا غادي نبلوكيهم. طير لهم القناة تاعهم. Bon البنات الزينات الشابات الفحلات، غادي نخليكم، راني عيانه شوية نروح نريح. نقول لكم حبوباتي الزينات تاعي والجميلات، نقول لكم هنا ينتهي ال live. قصرنا، ضحكنا، زعقنا، هدرنا في مواضيع. نقول لكم شو، قولي لي دروك باللي قناة ماشي تاعك. لا ماشي تاعي، انا القناة تاعي تشبه ال compte هذا، نفس الاسم نفس الصورة. هذوك القنوات ماشي تاوعي، وغادي هاد السيمانة نتكاكا بيهم. هاد السيمانة ان شاء الله نتكاكا بيهم. هذه اللي راهي فاتحة لي اللي دايرة ال live تاعي ماشي قناة تاعي. هذه اليامات ان شاء الله ما تسيبش القناة تاعها، ندير لها بال compte تاعي تاع اليوتيوب، parce que عندي ال droit نقلع لهم القنوات تاعهم، parce que انا القناة تاعي راهي certifiée. انا عندي قناة واحدة شروق زينة، نفس ال compte اللي هذا اللي راني دايرة به ال live ونفس التصويره. عندي قناة واحدة برك اللي هي اللي نحط فيها les vlogs تاوعي، اما الكونطات الاخرين اللي دايرين فيهم اللايفات تاوعي ماشي تاوعي. لا مانيش انايا، ماشي ال compte تاعي. راني مهوده في اكتوبر ان شاء الله، ما عنديش congé بزاف، عطاتني 11 يوم هذا مكان، ما عنديش congé بزاف. راني hésité، مانيش عارفه نهود بالطيارة ولا نهود بال bateau، والله ما عرفت. راني hésité، je sais pas، parce que عندي غي 11 يوم وخاصني نقعد ثم. الا رحت بال l'auto نقعد غير 10 ايام، وخاصني نرجع قبل، خاصني 11 يوم، 12 خاصني نبدا نخدم، فهمتي؟ غادي نشوف الا يقدني الوقت، je sais pas، parce que رايحة معايا منيره، غادي on verra، je sais pas، je vais voir. هكاك حكيم، هاك حكيم، ما نشربهاش هاك. حسبني شربت في القرعة، قال لي شربتي في القرعة، حسبني انا هما ما نشربش القرعة، انايا نبقى نشرب في الكاس. ربي يسهل ان شاء الله، امين يا رب العالمين. نهار السبت نطلع عندي ال passeport تاعي، راه مات لي، mais ما يبطاش ال passeport. صاحبتي دارتو في 2 semaines et demie عيطوا لها عليه. سلام سلام سلام، ربي يسهل، امين. ام بناتي واش طاطا؟ Ça va mon fils؟ Comment ça va؟ Très bien. هيا شكرا، بارك الله فيك، merci merci ودي ميرسي. Moi 2 mois et demi والله لا هي 2 semaines et demie عطاولا، ça dépend على حساب ال يسمى كاع en tout 150 متر، فهمتي؟ يسمى راه فيها 150 متر. في ال début انا كي ديت الدار ما ديتش معاها الكراج، ومن بعد يا خويا قعدنا نهضروا نتناقشوا نتناقشوا، قال لي لا داك حق خواتاتك وكاع. اي خواتاتي قالوا لي دبر راسك، معليش normal. هيا زدت دخلت فيها الكراج، فهمتي؟ يسمى درتها dalle وحده ودخلت، درت villa، une petite villa. نهال، qu'est-ce qu'il y a ma chérie؟ Vous êtes dans quelle ville؟ شلف، في شلف. غزويلة، c'est quoi غزويلة؟ الدار نتاع بلجيكا شريتيها؟ oui. وين هذا الدار شروق اللي زدتي فيها قراج؟ تاع شلف، في دارنا بوقادير، بنيت في الجزائر اختي. يحه، ايوا ماشي قاعدين نبدا هنايا، ايوا بلادنا ثانية. نسيت ما قلت لكمش على المشروع اللي باين نديرو. كي نكمل داري غادي ندير مشروع في شلف ان شاء الله الا كتب ربي، بصح ما نقول لكمش عليه حتى نديرو ان شاء الله. نقول لكم عليه. تفاهمت مع السيد وتفاهمت مع غادي ندير مع ما نقولش، خلي حتى نكمل الدار ونهضروا على داك الشيء. غادي ندير un petit مشروع غير صغير ان شاء الله نبدا به. لا ما غاديش نقول دروك، خليه حتى نبدا به. déjà البارح النهار كامل وحنا نهضروا عليه. حتى نكمل دويرتي، parce que الدار تاعي مازال ما كملتهاش. تعرفيها؟ شكون هي اللي نعرفها؟ قزويله، شكون هي قزويله؟ قلتي فكرتيني في الجلبانه ونض درتها، نستعرب بيك. ديريها مع السلطة تجي زينه. انا درتها مع la purée. هي normalement ما تجيش مع la purée، normalement ديري سلطه معاها ولا ديري كاش حاجة سموها. شكون هي اللي سموها قزويله؟ ما فهمتش. مجاجه، الدجاجه، المجاجه، ما فهمتكش نيهال، فهميني bien. لا ما فهمتكش واش راكي تقولي لي. البلاصة يسموها قزويله. ويلي على قزويله، بلاصة في شلف يقولوا لها قزويله. او انا ما نعرفش شلف انايا. مجاجه لا ما نعرفهاش انا. شلف نعرف الفوارم، وين جاية الفوارم الله اعلم، نسمع بهم. الشطيه نعرفها، شنو نعرف في شلف؟ c'est tout. زنقة الزواوة، هذو اللي نعرفهم في شلف. هذا ما وادسلي، هذو اللي نعرفهم. بوقادير bien sûr نعرف la gare. لا، la cité بوكعبن، la cité بوكعبن، parce que عمتي تسكن فيه. الصبحة فاميلتي، خواتي، اختي، ولاد اختي كاع ساكنين فيها الصبحة. هادو بوقادير c'est normal. Je peux te faire une remarque mais tu fâchez pas؟ لا قولي لي الحبيبة، tu peux dire. انا حاجة كي تنصحيني فيها jamais نزعف، mais حاجة كي تعايريني فيها ما نبغيش. النصيحة قال لك تنصحي خوك المسلم مليحه، mais نصيحة من نصيحه، ماشي نصيحة تاع اللي في العنان فضيحه، فهمتي؟ نصيحة عاديه. ليك وحشة تيتي الحبيبه. Vas-y, tu peux me dire, jamais je me fâche. Vas-y, قولي لي qu'est-ce que tu veux me dire؟ Je te réponds. C'est في صالحي، oui، pourquoi pas. انا نسمع النصيحه. انايا grâce à حباباتي راني وصلت في حياتي، grâce à المتتبعات بزاف صوالح تربيت فيهم، بزاف صوالح évit يتهم grâce à نتوما. كون ما جيتش نصنت كون راني دايرة تبهدايل مع الاخرين. قال لك اللي يبغيك يبغي لك الخير. قلعي الفلتر. بغيتي تشوفي وجهي الحقيقي روحي شوفي في اليوتيوب، ياك اليوتيوب ما كاش فيه الفلتر. روحي شوفي، روحي شوفي وروحي ردي عليا. الا ما لقيتينيش انا شروق ولقيتي عبده قار، روحي قوليها لي، بالك نروح ندير شوية عملية التجميل وندير فتاتامن وفتاتامن، صح؟ هيا روحي لليوتيوب، ديري الاسم، نفس الاسم نفس التصويره، شروق زينه، دخلي عندي اليوتيوب يا اخي معروف ما فيش الفلتر. ايوا روحي شوفيني ثم وروحي قولي لي كي جيتك انا ولا مانيش انا. Non، tu es une fille de bonne famille، ما شاء الله. الحبيبة تاعي نتيا اللي بغات تكوني une fille de bonne famille، يقدر هذا السوشيال ميديا يطيحك في القاع. كون ما تلقايش حباباتك اللي يوقفوا معاك ويبغوا لك الخير ويقولوا لك لا ما ديرش ذيك وما ديرش ذيك وينصحوك. اللي تصنت النصيحة تنجح، اللي ما تصنت النصيحة ما تنجحش. انايا نصنت للنصيحه، النصيحة تاعكم نصنت لها، ديما ناجحة فيها. C'est pour ça ما يغيظنيش الحال كي تنصحوني على حاجة نعرفها بلي تضرني. J'adore ta chemise de nuit. Merci حبيبة. Tu es simple، gentil. عايشتي، merci beaucoup حبيبة. السلام شروق. اهلا ايفين، ايفين والدخلة الزينة، كي راكي دايرة حبيبة؟ ايفين، jamais سقسيتك، كي مر الموت تاع ولادك وراجلك ما عاودتيش تزوجتي؟ وقولي ليش عرفي عمرك، jamais سقسيتك. ها قولي ليش عرفي عمرك ولا تزوجتي ولا ما تزوجتي. Merci beaucoup سام. السلام سونيا. ايفين، jamais سقسيتك، جاوبيني انا براسك وقولي لي شحال في عمرك. Tu es très simple. Merci. N'écoute personne. Dieu soit avec toi. Merci beaucoup. شوفي، انا ما نسمحش كاع للناس يعايروني، مثلا عروبيه، قليطيه، درتيسه، ما نسمحش كاع ليهم. بصح واحد ينصحني يقول لي لا شروق، احنا ما بغيناكش تروحي في ذيك الطريق، ما كيش عجبتني فيها، انا نصنت، parce que بالمتتبعات بزاف صوالح تربيت فيهم، بزاف صوالح نجحت فيهم في حياتي، فهمتي؟ انا شكون اللي حبس لي كلاشات؟ صحاباتي، حباباتي تاع وجوهكم اللي كيما وجوهكم. Non شروق خطيك ما توسيش، parce que ما بغاوليش الضرورة، ديما يقولوا لي لا ما نقبلوكش ديري ذيك، اياه نصنت لهم. لا معاش تزوجت، في عمري 35. يا عمري مازال كي صغيرة يا الحبيبة تاعي، علاه ما تزوجتيش؟ ربي ما جابلكش ولا انتي ما بغيتيش؟ هذه ايفينا هادشي خيتي، راجلها وولادها داروا قصيدة، ثلاثة تاع شاشرة وراجلها، صافي ربعة راحوا من دار وحدة، قعدت لا راجل لا ولاد. قصتها قصة مسكينة. راحوا قالتك نهار العيد وقيلة راحوا يشروا مساكين ولا راحوا عند مواليهم، وهي توجد لهم في الفطور، تجابوا ملا في الصناديق. أهلا شروق الزينة، ربي معاك، آمين يا رب العالمين، ربي يحفظك، آمين يا رب العالمين. وقصة أنا قصة إيفين شحال تأثر فيا، الله يعوضها الخير. هي على ما تزوجتيش إيفين؟ إلا جاك مكتوبك الزوج علاه، بالك تدخل في وليداتك، بالك يطيحك في ود الناس وود الأصل. احنا تبارك الله الجزائريين عندنا الاغلبية ولاد الاصل. راك تطيحي في ولد الاصل اللي يبني لك. ما نجمتش ننسى. لازم باش تنسي خاصك تتزوجي، تولدي وسميهم نفس الاسم اللي كانوا عندك باش ما تنسيش وليداتك. وكنت تزوجي وتولدي يعوضوا لك وليداتك هذوك، تلقاهم في الجنة وهذو ديريهم في الدنيا. تقدري ايفين، ما تضيعيش حياتك، راكي مازالك صغيرة. شروق مازالك live في اليوتيوب؟ ماهوش تاعي انا، ماهوش ال live، ماهوش اليوتيوب تاعي. دوك نرسل لها السينيال بتي اليوتيوب، دوك نرسل ايميل اليوتيوب تاعي ونرسل لهم القناة ونفرحها غاية لاباس. ولا لا، حرام عليا، ما نقطعش رزق الناس، حرام عليا البنات. ما راهي دير والو، شحنتي فيها؟ حرام عليا نقطع رزق الناس. ياك البنات؟ اوكي، نقول هكا ما ندير لهم والو، اش عندي فيها؟ بيت تغنى به ولا بين تغنى به على زوج دورو. جاتني كبيرة باش نعاود الزواج. ها ايفين، ما تبهليش، كيفاش هذا؟ اختي راكي صغيرة اختي، منتجاتك راه مازال كاع ما تزوجوش. اختي انت جاتك مازال ما تزوجوش كاع. C'est bien. شروق dit à la dame de refaire sa vie. Elle va pas rester seule toute une vie. ما قلت لها، ما قالت لك ما قدرتش نتزوج. لازم تتزوجي، تقعديش هكاك. من بعد نهضر معاك. سلام شروق، لاباس عليك حنونه؟ والله غير ça va الحبيبة تاعي، والله غير ça va ça va ça va ça va وغير شوية ماشي بزاف. ça va ça va ça va غير شوية ماشي بزاف. شوفي يا اللي كدايره ال live تاعي العهد، غير درت لك الموسيقى جيت تجيب التليفون الزوج. راكي دايرة رايك، ها راكي دايرة رايك في اللايفات تاوعي. ياه الصبري، تشوفي يا نجيب الموسيقى وندير الشيخه الريميتي وندير الزهوانيه وندير ونصفق ونغني باش هكا ما ديريش اليوتيوب تاعو. ندير لك الموسيقى، نكتلك لك بالموسيقى. ديري رايك دروك، ديري رايك بتما، ديري رايك. خليها تترزق. عرفتي تشوفي لا، خليها تترزق يا السعد تما. ها بعدا روحي سقسيني، قولي لي يا كلبه قادرة ندير لك ندير الفيديوهات تاوعك ولا لا. حوج العادل راكم تسرقوا. واه ارجي شوية لما ندير لك شاك الغنى جديد تاع اللي يقلعوا لك به اللقانه نديرها البنات، نديرها. وكي راهي مسميه قانتها، كيفاش راهي مسميتها؟ هاو دروك انايا نطلع الغاشي على ظهري. ها يا البنات نتوما راكم تتفرجوا عندها، غير خرجوا، راهي تخرط عليكم، مانيش انا. ارواحوا انا عندي في التيك توك شروق زينه، انا فاني ندير الاشهار عندك هكا باش يجوا عندي ويخلوك تما وحدك تتفرجي عليا. مغدوغيع. يلا زينة شبت فحلة العذرات. نقول لكم هنا ينتهي ال live، ونقول لكم قالت لك شروق البانديه، والله الا هما اللي راهم بانديات. باش نقولها لك، نقول لكم البنات دمتم في رعاية الله وحفظه. Attends ندير كيما les jeunes filles كيديروا البنات. Écoute، دمتم في رعاية الله وحفظه، والله يلاقينا في ساعة خير إن شاء الله يا ربي. Au revoir، au revoir les filles، au revoir. حواجه خيتي انا خليتها. اللي بغي يسترزق يخدم برزقه ولا يشاور مالي. ايوا الله، sinon ماهوش حلالي ياك نيشان. هيا ça y est. المهم الزينة الشبت في حالة العذرات الوردة، تنقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والله يلاقينا في ساعة خير ان شاء الله. يلا ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش نتلاقاو في live جديد، وان شاء الله عن قريب نهود للجزائر. توحشت الجزائر، توحشت الارض، وتوحشت التراب، وتوحشت الطريق تاعنا، وتوحشت نشوف الطيارة تاع الجزائر، توحشت هكا ننزل في المطار، توحشت الديوانه، توحشت هكا هذيك النغمة تاع المطار، طن طن. سيداتي ساداتي، حان قلوع الطائرة Air Algérie متجهة الى مارسيليا، تعالوا فورا الى باب الخارجي، والسلام عليكم. Oups bloque. يلا جري بالاخر تاعي. تصبحون على خير. تصبحون سيداتي سادتي. الشفارة فاطمة، الشفارة فاطمة، حان قلوع الطائرة، تعالي تعالي فورا فورا اتجاه الطائرة، السراقة فاطمة. هذه من يجي واحد retard. شحال توحش ديك النغمة، ولا تجي لكم هذيك مضيفة الطيران تجبد لكم التيوات. وين راهم ذوك التيوات؟ كون عندي التيوات هنا نوريكم كيفاش دير. دير لكم زعما، شوفوا هنا وشوفوا لهيه وشوفوا هنايا، زعما من هنايا تجبدوا الخيطان باش الا طاحت فيكم الطيارة الفيسا ودير لكم هاك، عينيكم يطلعوا لفوق للسماء يشوفوا شتاي، تجبدوا الخيط ديروها واحد اللي gestes يديروهم. نقعد عين نهضر، خاصني نتعلمهم هذوك تاع تنگ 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 تنگ. والله الا توحشت الطيارة. ال bateau منين ما ركبتش فيه؟ ال bateau من 2016 ما ركبتش فيه. ال bateau في المروح ما ضرنيش، في نجي ضرني، وليت نتقيا ودرت malaise، يعني ماشي malaise، نحس قلبي طالع والدوخه فيا، ما قدرتش كاع نرفد راسي، نحس غير موجه دايتني وموجه جايبتني. هذه في الرجوع من بديت نرجع في 2016، من 2016 ما ركبتش الاخر. يا حوجي جديدي حوجيني فروفيا راه هنا عندي العدل، العدل راني فروفيا راه هنا. هذا العام مانيش عارفه لا نهود الطيارة ولا نهود ال bateau، مازال ما ديسيديتش. يلا زينة الشبات الفحلات العذرات الوردات او كاع اش كاين، نقول لكم تصبحون على خير، نتلاقاو غدا ان شاء الله، ربما نتلاقاو غدا او بعد غد، الله اعلم على حسب الظروف. يلا زينة نموت عليكم وتصبحوا.